رحلة تعبر الزمان والمكان. الثقوب السوداء أغرب ألغاز الكون. إنها أغرب الظواهر الكونية المكتشفة حتى اللحظة. هنا نكشف أمامك الأسرار الخفية والتفاصيل الدقيقة المتعلقة بهذه الظاهرة. إن وجود مثل هذه الهياكل الكونية العملاقة في مجرة درب التبانة أمر مؤكد، وكذلك في المجرات الأخرى، إذ تنشأ هذه الثقوب من جراء موت وفناء المادة النجمية، أي من موت النجوم. فإن النجوم هي أكثر الأجسام التي تحدث فيها عمليات الاندماج النووي، وتكون أكبر منابع للطاقة الحرارية في الكون، وهذه العمليات قد تستمر لمليارات السنين. لكن كيف يمكن أن تفنى تلك الهياكل العملاقة، وما التأثير المترتب على فنائها؟ إن الفاصل بين الوجود والعدم في هذا الكون هو الحد الذي يفصل الزمان عن المكان. ولنفترض أن أكبر تأثير للطاقة في الكون هو ما يحدد الجاذبية في ذلك المكان من الكون، فكيف سينعكس وجود شموس عملاقة وفناءها في ذلك المكان من الكون بطاقتها التي استمرت في توجودها لمليارات السنين عبر التفاعلات النووية الناشئة داخلها، والتي تعمل على تحويل الهيدروجين إلى هيليوم على مر تلك السنين من حياة النجم؟ وقد مثلت في تلك المرحلة من حياتها مركز جاذبية عملاق، وأثرت بشكل كبير بجاذبيتها على حركة الأجسام من حولها، وبالتالي انعكس تأثيرها هذا على مزيج الزمان والمكان المحيط بها بفعل قوة الجاذبية والطاقة الإشعاعية الناتجة من التفاعلات النووية. والحرارة التي تقدر ب 15.7 مليون كالفن، والمتولدة في نواة النجم والممتدة عبر النسيج الكوني، حتى استهلكت التفاعلات القائمة معظم المادة التي يتغذى عليها لوح النجم في إنتاجه للإشعاع والطاقة عبر عملية الاندماج النووي الحاصلة بين مكوناته المادية، مما أثر على طاقة النجم ذاته وانخفضت انبعاثات إشعاعية ناتجة من عمليات الاندماج النووي بين العناصر المادية المكونة للنجم، والتي يشكل الهيدروجين منها 3/4 مكونات الكتلة الشمسية، أما البقية فهي في معظمها هيليوم مع وجود نسبة 1.69% تقريبا تعادل 5628 من كتلة الأرض من العناصر الأثقل، متضمنة الأكسجين والكربون والنيون والحديد وعناصر أخرى. وبالتالي فإن الانخفاض الحاصل في نسبة المادة بالنسبة للحيز المكاني المتواجد فيه الكتلة المادية كلية للشمس أدى إلى تضاؤل حجم الشمس وزيادة جاذبية الفعل فقدان المادة بشكل كبير. هذه الزيادة في الجاذبية أثرت على المحيط المادي للنجم وعلى الكواكب المحيطة به بشكل مباشر، فتضاءلت المسافات بينها، وبالتالي انعكس ذلك بشكل عام على الطاقة التي تنتج من الشمس والمادة والطاقة المحيطة، وأثر على نسيج المكان، مما أدى إلى نشوء ما يمكن الإشارة إليه بالاضطراب المكاني، وزاد معدل الحركة في المكان، مما أثره بشكل ملحوظ على الزمان في ذلك الحيز المكاني الذي يخضع لتأثير الجاذبية. ونشأ ما يسمى بالثقب الأسود نتيجة زيادة الجاذبية وزيادة تسارع الحركة ونتيجة تكرار فقدان المادة النجمية. وتضاؤل الحيز المكاني الذي تشغله الكتلة المادية للنجم بشكل متكرر أدى إلى زيادة في معدل التأثير الحركي للطاقة، وزاد التسارع الحركي والزمني بفعل ارتباط الحركة بالزمن.
وستبقى هذه العملية تتكرر إلى ما لا نهاية حتى يتخطى حدود الزمان والمكان التي يمكن رصدها. إن ما يحدد مكان الثقب الأسود في هذا الكون وكذلك مدى تأثير جاذبيته على المحيط من حوله هو ما حدد سابقا تأثير جاذبية النجم الذي تشكل من جراء فنائه الثقب الأسود، إذ أنه لا يجذب إليه إلا الأجسام التي تقترب لمسافة معينة منه، وبالتالي يمكن القول أن حدود جاذبيته تعتمد على حدود جاذبية النجم الذي تشكل منه، وكذلك موقعه يعتمد على موقع النجم ذاته. لكن طاقته وحجمه لا يحددان بنفس الطريقة، إذ يمكن أن يكون أصغر من حجم النجم بأضعاف مضاعفة، ويمكن أن يزداد حجمه أو يتضاءل، وقد يعتمد ذلك على مقدار كثافة المادة في التشبيك ذاته وقوة الانفجار الحاصل قبل نشوء الثقب الأسود، وإن بعض الثقوب السوداء قد تنشأ دون حدوث انفجار النجم أو ما يسمى بالسوبر نوفا، وذلك نتيجة للتسارع الزمني الحاصل وزيادة ضغط الجاذبية على المادة النجمية بشكل كبير يؤدي بالنجم إلى تخطي هذه المرحلة من مراحل تكوينه للثقب الأسود، إذ تتضاعف جاذبية المؤثرة على النجم وتعمل على سحق المادة فورا فيختفي النجم ويظهر الثقب الأسود ويبدأ بامتصاص المادة. وتحدث هذه الظاهرة في الأغلب في النجوم التي استهلكت معظم المادة المحيطة بلب النجم، مما سرع في عملية نشوء الثقب الأسود وقلل المقاومة أمام الجاذبية، ونتج عن ذلك سحق أسرع للمادة. إن تشكل الثقوب السوداء أمر ضروري، إذ تعمل هذه الظاهرة على كبح التأثير الانفجاري للمادة النجمية، والذي قد يؤثر امتداده على مساحات كبيرة من نسيج الزمكان. ونشوء مثل هذه الثقوب يعتبر وسيلة دفاع يتبعها نسيج الزمكان في المحافظة على التناسق المادي في الكون، فإن افترضنا حدوث انفجارات شمسية متتالية وبكثافة وقدرة هائلة تنبع من المواد ولا تحكمها الجاذبية، فهذا الأمر سيخلق اضطرابا كميا في النسيج الكوني وبشكل عام، مما سيؤثر على المجرة بأكملها، وبالتالي ينهار النسيج الكوني كاملا دون توقف. ولهذا يعتبر نشوء ظاهرة مثل هذه الظاهرة أمرا ضروريا، وذلك لاستمرار البناء الكوني دون حدوث انهيار عام للمادة في الكون ككل. انتظرونا في الفيديو القادم، سنقدم لكم ما هو أكثر عمقا وتفصيلا، ولذلك نطلب منكم الاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد.